هاتي بطيبي فوق شعرك، هبني الآن أعرف حق قدرك. صلاة الساعة السادسة من صلوات الأجبية. في مثل هذه الساعة من النهار صلب السيد المسيح له كل مجد، ودقت المسامير في يديه ورجليه، وذاق الخل والمرارة، وفيها سأله اللص اليمين أن يذكره في ملكوته، فأعطاه المخلص سؤل قلبي ليشبع قلبك، وكل شهوتي في حبك. هاتي بطيبي فوق شعرك، هبني لنا أعرف حق قدرك، عوضا عن شوقي فيك. Tjojsnajna min alleluja, genefranem fjotnem bshirin bibnef maithua, ونوت آمين. تسبحة وصلاة الساعة السادسة من النهار المبارك نقدمها للمسيح ملكنا وإلهنا، ونرجو أن يغفر لنا خطايانا الكثيرة. آمين. من مزامير تراتين معلمنا داود النبي، الملك الطاهر بركاته على جميعنا. آمين. اللهم باسمك خلصني، وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي، وانصت إلى كلام فمي، فإن الغرباء قد قاموا علي، والأقوياء طلبوا نفسي، ولم يجعلوا الله أمامهم. هوذا الله عوني، والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي، وبحقك استأصلهم، فأسبح لك طائعا، واعترف لاسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عيناي. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي، الإله المحسن إلي. أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على كل الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا، وأحنوا نفسي. حفروا قدام وجهي حفرة، فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظي يا نفسي، استيقظ أيها المزمار والقيثارة. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله طلبتي، واصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي،
على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الدهر وأستظل بستر جناحيك. لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمته وحقه يحفظانه، هكذا أرتل لاسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. يا الله إلهي إليك أبكر، إذ عطشت نفسي إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترايت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاة الابتهاج نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التصقت نفسي بك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك، فيدخلون في أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا وليباركنا، ولينر بوجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقك، وفي جميع الأمم خلاصك. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها. لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تدين الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشوا جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر.
وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليقل في كل حين محب خلاصك فليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله القوات، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب في قلبه أن يصعد في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، يسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صهيون، أيها الرب إله القوات اسمع صلاتي، انصت يا إله يعقوب. انظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعة، يا رب إله القوات. طوبى للإنسان المتكل عليك. رضيت يا رب على أرضك، رددت سبي يعقوب، غفرت آثام شعبك، سترت جميع خطاياهم. حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك. ردنا يا الله إلى خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه، وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا. الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما،
الحق من الأرض أشرق والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويسير في طريق خطواته. أمل يا رب أذنك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي لأني بار، يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. انصت يا رب إلى صلاتي، واصغي إلى صوت تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد. لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم إن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، وأنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، اعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك. اصنع معي آية صالحة، ليرى ذلك مبغضي فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون. أفضل من جميع مساكن يعقوب، أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. أذكر رهاب وبابل اللتين تعرفان، هو ذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة، هؤلاء ولدوا هناك. أما صهيون الأم فتقول أن إنسانا ولد فيها، والعلي هو الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحصى في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأنهم يسكنون جميعهم
بفرح فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء. يقول للرب أنت هو ناصري وملجاي، إلهي فاتكل عليه. لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن الوباء الخطر. في وسط منكبيه يظللك وتحت جناحيه تعتصم. عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل، ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من هلاك يفسد في الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقترب إليك الشر، بل بعينيك تعاين ومجازاة الخطاة تبصر. لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجاك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك. لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعثر بحجر رجلك. تطأ الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين. لأنه تعلق بي فأنجيه وأرفعه، لأنه عرف اسمي. يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة. أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه، وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال. لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها. ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أمواج البحر، بل عجيب هو الرب في الأعالي. شهاداته صادقة جدا، لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. زوكساس أوثيوس إيمون. فصل من بشارة الإنجيل لمعلمنا ماري متى البشير التلميذ الطاهر، بركات على جميعنا آمين. فلما أبصر الجموع صعد إلى الجبل، وعندما جلس تقدم إليه تلاميذه، ففتح فاه وعلمهم قائلا: طوبى للمساكين بالروح، لأن لهم ملكوت السماوات. طوبى للحزان لأنهم يتعزون. طوبى للودعاء لأنهم يرثون الأرض. طوبى للجياع والعطاش إلى البر لأنهم يشبعون. طوبى للرحماء لأنهم يرحمون. طوبى لأنقياء القلب لأنهم يعاينون الله. طوبى لصانع السلام لأنهم يدعون أبناء الله.
طوبى للمطرودين من أجل البر لأن لهم ملكوت السماوات. طوبى لكم إذا طردوكم وعيروكم وقالوا فيكم من أجل كل شر كاذبين. افرحوا وتهللوا لأن أجركم عظيم في السماوات، فإنهم هكذا طردوا الأنبياء الذين كانوا قبلكم. أنتم ملح الأرض، فإذا فسد الملح فبماذا يملح؟ لا يصلح بعد لشيء إلا لأن يطرح خارجا وتدوسه الناس. أنتم نور العالم، لا يمكن أن تخفى مدينة كائنة على جبل، ولا يوقدون سراجا ويضعونه تحت المكيال، بل يضعونه على المنارة فيضيء لكل من في البيت. هكذا فليضئ نوركم قدام الناس لكي يروا أعمالكم الصالحة فيمجدوا أباكم الذي في السماوات، والمجد لله دائما. يكمل قول الله بسلام. نسجد لك أيها المسيح إلهنا مع أبيك الصالح والروح القدس، لأنك أتيت وخلصتنا. آمين. يا من في اليوم السادس وفي وقت الساعة السادسة سمرت على الصليب من أجل الخطيئة التي تجرأ عليها أبونا آدم في الفردوس، مزق صك خطايانا أيها المسيح إلهنا وخلصنا. أنا صرخت إلى الله والرب سمعني. اللهم استجب صلاتي ولا ترفض طلبتي. التفت إلي واسمعني عشية وباكر ووقت الظهر، كلامي أقوله فيسمع الرب صوتي ويخلص نفسي بسلام. يا يسوع المسيح إلهنا الذي سمرت على الصليب في الساعة السادسة وقتلت الخطية بالخشبة وأحييت الميت بموتك، الذي هو الإنسان الذي خلقته بيديك، الذي مات بالخطيئة، اقتل أوجاعنا بآلامك الشافية المحيية وبالمسامير التي سمرت بها. أنقذ عقولنا من طياشة الأعمال الهيولية والشهوات العالمية إلى تذكار أحكامك السمائية كرفاتك. إذ ليس لنا دال ولا حجة ولا معذرة من أجل كثرة خطايانا، فنحن بك نتوسل إلى الذي ولد منك يا والدة الإله العذراء، لأن كثيرة هي شفاعاتك قوية ومقبولة عند مخلصنا. أيتها الأم الطاهرة، لا ترفض الخطى من شفاعاتك عند الذي ولد منك، لأنه رحوم وقادر على خلاصنا، لأنه تألم من أجلنا لكي ينقذنا. فلتدركنا رأفاتك سريعا، لأننا قد تمسكنا جدا. أعنا يا الله مخلصنا من أجل مجد اسمك. يا رب نجنا واغفر لنا خطايانا الكثيرة من أجل اسمك القدوس. كنين كأي كستوس إونستون إونون. آمين. صنعت خلاصا في وسط الأرض كلها أيها المسيح إلهنا، عندما بسطت يديك الطاهرتين على عود الصليب. فلهذا كل الأمم تصرخ قائلة:
المجد لك يا رب. نسجد لشخصك غير الفاسد أيها الصالح طالبين مغفرة خطايانا أيها المسيح إلهنا، لأنك بمشيئتك سرت أن تصعد على الصليب لتنجي الذين خلقتهم من عبودية العدو. نصرخ إليك ونشكرك لأنك ملأت الكل فرحا أيها المخلص لما أتيت لتعين العالم يا رب. المجد لك. أنت هي الممتلئة نعمة يا والدة الإله العذراء. نعظمك لأن من قبل صليب ابنك انهبط الجحيم وبطل الموت. أمواتا كنا فنهضنا واستحققنا الحياة الأبدية ونلنا نعيم الفردوس الأول. من أجل هذا نمجد بشكر غير المائت المسيح إلهنا لأنه قوي. نعم نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا الكثيرة. آمين. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون. قدوس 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 رب الصباوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة يا رب اغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب وليس كخطايانا. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. نشكرك يا ملكنا ضابط الكل يا أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، ونمجدك لأنك جعلت أوقات آلام ابنك الوحيد أوقات عزاء وصلاة. اقبل إليك تضرعنا وامحو عنا سقط خطايانا المكتوب علينا، كما مزقته في هذه الساعة المقدسة بصليب ابنك الوحيد يسوع المسيح،
ربنا ومخلص نفوسنا، هذا الذي به هدمت كل قوة العدو. أعطنا يا الله وقتا بهيا وسيرة بلا عيب وحياة هادئة، لنرضي اسمك القدوس المسجود له، ونقف أمام المنبر المخوف العادل الذي لابنك الوحيد يسوع المسيح ربنا، بغير وقوع في دينونة، ونمجدك مع كافة قديسيك، أنت الآب غير المبتدئ والابن المساوي لك والروح القدس المحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها. آمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا، يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد، المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثل ما يرجع ويحيا، الداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة طلباتنا، سهل حياتنا، ارشدنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا، واغفر خطايانا، ونجينا من كل حزن رديء ووجع قلب. أحطنا بملائكة القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد. آمين.